اولا نحب نشكر السادة المعتمدين اللي لولاهم مع السيد الوالي ورئيس المهرجان ما كان ينجم يكون ليا هذيا واني انا نشوفكم. تصفيق عليهم. نحب شكر خاص اولا للشرطة التونسية اللي حاضره معانا، موجودة معانا، تصفيقه، وللكشافه التونسية بشخصها. هكا ولا لا؟ مرحبا بوادي، اش قلت لي وديع؟ والحماية المدنية وينهم؟ دخت قبيلة بثلاث مرات، دخت ولا لا؟ شكون جاني؟ لا، يظهر لي قاعدة نمثل، وقت عندهم الحق فيقوا بيا نمثل. والسيد المندوب تصفيق عليه. ان شاء الله تكون المسرحية عجبتكم. المسرحية هذه تعملت بالدم وتكتبت بالدم وبالتجارب. لشكون؟ للصغيرات. علاش؟ خاطر بالحق تعديو عليه 8 شهور صعاب. قلت انا مانيش باش نمشي نعمل مسرحية وكهو، يعني نجم نمشي نخدم ونروح، هكا ولا لا؟ لازم نهار اخر وقت اللي انا بعد عمر طويل كل صغير تفرج فيا.